لا تستهلك الأطعمة الجاهزة من دون قراءة محتوياتها إذا كنت تعاني من السعال الحاد. بعض الإضافات الغذائية قد تزيد من حدة السعال المزمن غير المبرر. إليك 3 مواد غذائية شائعة عليك تجنبها. 1. مركبات الكبريت، تستخدم كمادة حافظة في الفواكه المجففة والوجبات الخفيفة، وقد ثبت أنها تحفز تقلص الشعب الهوائية لدى 34% من غير مرضى الربو، وتزيد من تكرار السعال الليلي بمقدار أكثر من ضعفين بسبب إفراز الهستامين. 2. مضادات الأكسدة PHA و BHT، توجد في الحبوب واللحوم المصنعة، وتعمل على تقليل تردد حركة الأهداب المخاطية بنسبة 27%، مما يؤدي إلى زيادة شدة السعال بنسبة 41%، خاصة لدى مرضى الارتجاع المريئي. 3. المواد الكيميائية من عبوات الطعام، تحتوي عبوات التغليف على مكونات مثل البلاستيك و PFAS التي تزيد من حساسية رد الفعل السعالي. تابعنا للمزيد من النصائح الصحية الطبيعية